ليش هيك مكسورة؟ ولا ما بعرف، اسألي ماسة. هاي لعبتي امبارح جبتها. Hi, good morning. I love you. Me too, I love you. Okay, thank you. Okay, thank you. Welcome. I want eat. مين؟ ألما صاحبتي. ماسة صاحبتنا ألما. ألما. مرحبا ألما. منيحة، كيف حالك؟ تمام، أهلا وسهلا. كيفك حبيبتي؟ حبيبتي بحبك كثير. أنا جاي ألعب معاكم وأتسلى معاكم. أهلا وسهلا، تعالي نلعب. يلا. من أحلى ألعابكم كثير وحلوين ولما I love you. هاي حلوة. I'm eating. لا حرام. Oh, this كثير بحبها. يلا مامي أنا. Hi. Happy birthday to you. Happy birthday يولين. تلعبي فيها. مرحبا. بدي أروح أشرب مي وأجي، okay؟ أنا بدي أروح. Oh my god، أريد هاي اللعبة. مرحبا مامي. مرحبا مامي. شو هاي اللعبة؟ ليش هيك مكسورة؟ ولا ما بعرف، اسألي ماسة. ماسة انت كسرتي لا أنا جيت معاك. احكي جد ماسة جيتي معي؟ اه صح اجيت معاي انتي. والله لا، والله كانت تيجي وتكسرها. نعم. كيف يعني هاللعبة بدها تكسرها؟ بدها تعمل هيك، كسرت ايدها وراسها. انت عن جد بتحكي ما بتكذبي؟ لا أنا ما بحب الكذب ولا أتعلم هيك في الناس. أنا بحب ألعب في الباربي وكثير بحبكم. هاي لعبتي امبارح جبتها. أكيد مش أنت ماسة؟ لا أنا جيت معك. صحيح اجت معاي. والله هاي اللي كسرتها. أنا رح أصدقك لأنك أنت صاحبتي، بحبك كثير. يلا نلعب مع بعض. مشت غورتك، وين غورتك الثانية؟ مرحبا أنا بحبك. وينك يا صاحبتي؟ وينك يا فرفوطة؟ وينك يا فرفوطة؟ ألما شو بدك إشي نضيفك وتشربيه؟ رح أشرب والله عصير. جعبالك عصير؟ والله جعبالي من نفسي. هلا بقوم بجيب لك. يلا مثلا نلعب أنا وياك، ليش يلا. Hello my mate. مرحبا. مرحبا أريدك. مرحبا صاحبتي. ما صدق أقول لك شيء. إيش ألما؟ سوار بتحكي عنك إشي مش حلو. سوار ما بتحبك ولا بتموت عليكي ولا بتلعب معاكي، بضلها تحكي بحبش أختي ولا بتتعلم مني هيك. لا سوار أختي ما بتحكي علي هيك، سوار أكيد بتحبني. لا هاي بتضحك عليك والله عن جدي. لا مستحيل أختي تحكي علي هيك، أنا أختها حبيبتها اللي صغيرة. أنا سمعتها بداني. عن جد سوار بتحكي عني هيك؟ عن جدي. كانت تكذب عليك ولا تحبك، كانت هاي مزحة. تفضلي. شكرا. سوار. نعم. ليش كنت تحكي عندي حكي مش حلو؟ ما حكيت عنك أنا ماسة. مين حكالك؟ ألما قالت لي. ألما ما ضلك تمزحي. والله ما بمزح، أنا كنت أشرب العصير، هي كانت تكذب عليكي، أنا ما حكيت لها إشي، هي بتألف من عندها. بس شو حكيت عنك أنا؟ أنا قالت لي عنك إنه أنت ما بتحبيني. أنت عن جد ما بتحبيني؟ أنا أختك كيف ما بحبك؟ ما تسمحي على حدا يضحك عليكي، أنا ما قلت هيك، ما تصدقي للناس، okay؟ والله سوار أنا ما قلت لها. تفضلي تفضلي اشربي العصير. زاكي والله يا سوار. سوار في شكل الكبات جيبي لي محارة. يلا هلا بهم. يا لا لا لا. اوه سوار هلا تيجي هلا تضربني تقول لي مين هاي الكب هاي. قولي لسوار ان انت كبيتيها. لا انت اللي كبيتي. حرام اللي بكذب. شو هاد؟ وانا مو مني هاي، ماسة اجت تمسك الكاسة وقعتها. ماسة انت كبيتي؟ لا ألما. لا هاي انت اللي شربتها، اكيد انت اللي كبيتيها، مش هصدقك. والله هاي اللي ما تحكي والله، انا اخت بعرفها ما بتكذب. بعرف. اول ما جيتي وانت بتكذبي. انا بحبكم ما بحب اكذب. تعرفي انه حرام اللي بكذب والله بحطه بالنار. اللي بكذب ما بدي اياه يكون صاحبي. انا اسفة يا سوار ما بدي اعيدها. اذا الواحد عمل غلط عادي يحكي انه سوى، انا مش راح ازعل. إيه عادي لو تحكي انه سويتي مش راح ازعل، لما تكذبي بزعل، لانه اسوأ اشي بالدنيا الكذب والله كتير بزعل منه. ديري بالك اذا جعبالك تكوني صاحبتي ما تكذبي. خلص انا ما بدي اكذب تاني مرة. إيه سامحيني، انت علمتيني درس حلو كتير انه الواحد ممنوع يكذب، عادي يقول الحقيقة. هاي صاحبتي ما بتكذب، احنا قاعدين بنمثل انه بنكذب عشان تتعلموا انه ممنوع الكذب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اياكم والكذب، الكذب يودينا على النار، واكيد احنا ما بنحب نروح على النار، لازم نكون صادقين. انا شاطرة ما بكذب كاي عشان انا بمثل مع سوار. اذا عجبكم تمثيلي حطوا لي like. جبت لكم ice cream، جبت لكم ice cream. شكرا. Yummy ice cream. Guys شوفوا البسس بيشربوا حليب. هاي بستي وهاي بسة ماما، انت قلبي بستك. لا هاي بستي انا خلص تصير. هاي بسة ماما، هاي بستي وهاي بسة جنى. ماما تلعبي بطبقتك؟ هتشرب لحالها يا حرام. بس بسي شو احلاها؟ شرب معك. أنا drink.